شوف شوف افتر ديك وعدي انا شوف. عدوي. قل لي انت دائما كنت تسوق يم عمك؟ اي انا السايق مال عمي. هو ليش ما يسوق؟ انا السايق ماله. هو ما عنده اجازه سوق؟ لا عنده. عنده اجازه سوق وانت تسوق له؟ اي. يعني طالع بالسيارة والمرور كافينه؟ لا ايش لك فيها؟ هو اكو مرور يقدر يندق بتيله. على كيفك يندق بتيله شنو؟ على الكهرباء هو شنو؟ شنو يندق بتيله المرور؟ القانون غير على الناس كلها، القانون بس على جويعد. حبيبي لا جويعد ولا اضف بطران انت. خوش اول سؤال بري، السؤال الثاني مفوض عطاف. لك شنو؟ السؤال اول سؤال بريء هو، السؤال الثاني شنو؟ اوتي. ياهو؟ اوتي. يعني هم بريء. نجي على السؤال الثالث، هسه عندنا سؤالين براءة، السؤال الثالث. احنا عندنا كم سؤال؟ عندنا 67 سؤال. السؤال الثالث، عتوي بالنسبة ها شنو؟ صدق شنو؟ شكو؟ مو احكي وياك. ايه؟ شلون تضرب السيطرة؟ شلون تضرب السيطرة؟ مو احكي وياك. ايه؟ ايش عبالك الضباطية؟ امن احنا، امن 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 احنا. احكي وياك. ابو ابوك سلطة اليوم. تستفزني؟ انت تستفزني انت تريد؟ مو بيا جطة انا جطة شكلك هسه. لا تحكي لا تحكي لا تحكي. مفوض عطاب. تعال فتشه تعال. بعدك. شايل فلوس شايل فلوس. يا قاع اخذيني وطمي. شايل فلوس؟ فلوس شايل؟ ما شايفين فلوس؟ لا تحكي تحكي لا لا تحكي لا تحكي. شغلات امنية هاي لا تحكي بيها. مفوض عطاب. نعم سيدي. شو فرقتهن؟